Season 1. انت معانا برضو احنا رحنا عندنا 19 العب يا فرغلي على طول الله ارجع كده ارجع وريني شعرك شعرك ايوه ناسي ان انا عندي اسرع واحد تعرف قرايبي عليها عليها تحتك بقى ايه غير ما ينفعش الجويه حلو
بيع كرة على الباص ويلعب بص اللي وراه بص اللي جاي حلو ده رجلك عشان غالي عادي ركنا كوتش الرول بتاعك متطلع حط فيهم بقى خلاص مش وراك عليك يا كابتن عليك على الازرق تعالى طالع على الخط ايوه كده العب يلا بتاعتك روح علي اسند علي بسرعه اهو هو العصا فيه محمد انت محمد اهو فاضي تعمل ايه خش ارجع تعمل ايه حرك روح خلاص انت نزلت ارجع تاب شويه ارجع انت شويه ايوه كده بس العب باب واحد واحد شباب اديله اديله صلاه عسل اسمع كده
كلام اديله على طول. روح افتح انت اسأوي كده
بيشو قلت له اجابه قلت له اجابه يا عم اهو تاني على طول كويس كده خش معاك اهو يلا يلا جامد محمد ايدو اهو يلا ركز يا عمر محمد ورا على المدرسه على الوضع اللي شوفه طيب فاضي اليوم مهتم بقى هو كام كده على ستة كده سبعة سبعة حلوة دي حلوة محمد على سفيق رجلي كابتن طلع